بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله. ما شاء الله. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله. ما شاء الله. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. ما شاء الله. بارك الله في صوتك. ربنا ما خلقت هذا باطلا. ما شاء الله ما شاء الله. سبحانك فقنا عذاب النار. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ